الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العلي القدير. الله سبحانه وتعالى ينبه على تنقل الإنسان في أطوار الخلق حالا بعد حال، فأصله من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة ثم يصير عظاما ثم تكسى العظام لحما وينفخ فيه روح ثم يخرج من بطن أمه ضعيفا نحيفا واهن القوى. الله يخبرني هذا مرمنا أقدر تغندي مغوبي نا جريندي الحالة كتا الحالة يا في الله كي سبحانه وتعالى الله الذي الله نتونك كيبي خلقكم أقدر خطك من ضعف أو خلقني من ضعف جلي لامبينا أمانا من ماء مهين بك جي لامبونتنا أغني نطفة من ضعف من ماء مهين بمعنى نطفة مني ثم جعل من بعد ضعف قوة أري غدي ننتقى لمبين فلي ننشمبندي يعني من بعد ضعف تضعف في اللانية طفولة الطفل دي نندومبي دي نندومبا هم فلي أرانتقى ننيا شبانا وكهلا ننيا يخمبان كسنا ننيا يقو خورة تمانتنا ثم جعل من بعد قوة ضعفا يخمبان كساهم فلي يقو خورة تمانتهم فلي أدنا ننتقى يعني ضعفا لامبوية كني شيخا وحرما الحرم يقو خسي الشيخ يقو خسي سندم فلا نارينا كل نخدي والشيبة أدو ينتين كل جمع أن ينتين ناري قرى يخلق ما يشاء الله نفوني تكنا غدا خنو الله نفوني تكنا غدا كين كانوا تيجي يعني وهو العليم الله نتوانا على ما يشاء فم كما أغدا كين كانوا عليم بخلقه القدير على ما يشاء من البعث بعد الموت. Allah ni ranyana nga kida kada khanu gelli kallem palle wundiye nga yani ankara falle Allah na laga nangundu Allah ni ranyana nga Allah ni katana nga ken kamay kwa Allah ni tuana khali kitege foni nga bani sugan khawnyana al halabiya na'am. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. ويوم تقوم الساعة الزمن تنغشك يوم القيامة يقسم المجرمون يقسم الكافرون يقسم المشركون ما لبثوا في الدنيا ما لبثوا يعني في القبر غير ساعة يوكلنا ننتي كما وجدنا نخونا kafir ni kuna wakya manchanga na chidi kalem pale wundi ngana kafir ni ku kaluna ikunana ya nanti mala bisu fi dunya mala bisu fi alqabri ghayra sa'atin maganta lere bani tati kunde kinyanya duna wala lere bani tati kunde kinyanya khabran no alan yogo wujune sina ngata ko khabran no nga wujula fu wujune sine yogo ya yi anda tankarge tandune sine dire dunaya yogo ya anda tanchire sikkane sine dire duna kawunje ngana nya kafir ni kuy kunana ya
nanti ma labisu ghayra sa'a o kuma wuce shuna duna no nga malere bani momo wuce shuna o khabre no nga malere bani Allah ti kazalika kanu yufakun idan yidula kadi ni garan kutini kuna imane kazalika kanu yufakun yaktibuna fi dunya hadi gani duna antini garan kutini kunduna hadi ni garan ko kundu ay men garan to nyanya yufakun yani al ifku garan نعم كذلك كانوا يؤفكون نعم وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون وقال الذين أوتوا العلم والإيمان شربي الله قد تواغوت خلص جنكيا أدوم إيمانا كأمومنا كن كونيا الملائكة والأنبياء والعلماء والمؤمنون وكواني أوتوا العلم والإيمان الملائكة والأنبياء والعلماء والمؤمنون كنتني يعني كافر نقولنا لقد لبستم في كتاب الله خاكم وشو لو المافوج ولا نقونك ولا خاكم خوتو خبلوا كتابك خبلوا كمان لقبتنك ولا خوتو الله كيتو نقونك لقد لبستم في كتاب الله إلى يوم البعث ما وندين كوتانغاري فهذا يوم البعث وندين كوتانيا فاجي كتاب نكر انت خاكي كتاب ولكنكم خاخقنا كنتم قنا لا تعلمون يعني خدنتا الله ننتمدك الله خم كنياتو نسلامه خم كنياتو خم مشركه كنياتو ننتي خدنا كغاري كون ننتي بمعنى كاكونا كوي بمعنى خم فوفو يدنا نكو ماغانتا ليربان خنت توا مؤمنين لعدم ايمانكم بالله وشرككم به وكفركم به لسبب ذلك قلتم هذا القول ما لبثتم يعني غير ساعة ما لبثتم في الدنيا غير ساعة ما لبثتم في القبور غير ساعة كنتم لا تعلمون لعدم إيمانكم بالله نعم فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون فيوم جاء من كوتا فيومئذ أرجع من كوتا لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم لا ينفع معذرتهم الذين ظلموا شربني كفروا تي الله يا نيدوتونيا تي كفروا نيدوتونيا تي مشركوا نيدوتونيا تي نافقوا إلو جوكونيا أنت هربانا نفنيا إذا لو جوتو كافيا من كوتا كنت فونا فانيا الله جدو جورنا ولا هم يستعتبون الله أنت سألني كتبنا خاينة أنت سألني كتبنا خاينة يستعتبون يعني أسكواني قرآن نقونا ولا هم يستعتبون ما نفلان ما نفلنا لا يرجعون إلى الدنيا أنت سألني كتبنا كن ما نفلنا ما نفلان دي ولا هم يستعتبون الله أنت جلجني ورا أغني جلجني لكنا يا جلجني بالله أنت ورين دuna ina ta kadari jalegi bani kada wara kunu keda la kadari jalegi kada wara kento no ngade an jalegi en pale na lagana na lur janna ba yimbe no yani sugane wati bimana wala tumari jahilan fatutaiba walaysa alayka atbuhu fata'tiba wala tumari jahilan naka muntenya kutandal maya kharambali turambali أنا كذا نقول لما فتوى إبا أني أنتم بني أنتراك ولا تماري يعني المراء ولا تماري جاهلا فتتعب وليس عليك عتبه أجل جنين تنغو فتعتب سكتا نتنا كنجلدين ولا هم يستعتبون ننجل جنانغر الله كنتم أنجل جنانغر نيندنا أنت ورين ولا هم يستعتبون أما نحن قديم بمعنى لا يرجعون إلى الدنيا انتهى سالين خطيئة
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل تالي كبي أنكتي شوران دعنا كي قرآن نقول تالي كده كنيان كتي هذا مرمون دعنا كي قرآن نقول ولا إنجيتهم بآية هراندو كميكا واسنداري كتيا هراندو وجونيكا واسنداري كتيا بمعنى كنت سكي إكاتون ديني ده إكاتون دينو مثل أسى موسى وناقة صالح ومائدة عيسى هراندو كوكا واسين من داري كتيا ما سند بيران كودو كوكا واسين يا إكاتون ديني ده إنما نكون لا يقولن الذين كفروا in antum illa mubtilun kakum pati fofo so maganta garanto mubtilun al abatil al akadib kakum pati fofo garanto falle ha sharab bonon to ana kayta garanto na kayta kafir ne kiya ko ngandanga al nabi ni mendama koni kafir nyanta takamono fokom koni kafir nya kawantenta sharia ha kakum pati fofo garanto falle ini kiya jabi nangani yayi ngani na'am كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون كذلك كل مثلا يعني شربني يغانتا فوتو دي يغانتا الله باني غانكا كونتو يغانتا الله باتينتو يغانتا تونغوندينتو الله دي شونو مولغاني الله بيخي دي شونو مونكما kundi mesananya ishondo mumbere toyan ando wujune kawa fi shundari kenti siti za tongondi na vale sali zabe ko kati qur'ana no ko nganta harmenen ima tongondi o ando kawa fi shundari kenti siti za tongondi bawo alla di shondo mulaga ni behi shoro de ganta Allah bane ganka huntu ganta bat Allah bati yentu yani ganta limanan ka hutu alla di shondo mulaga ni behi kadhalika kemo sananya فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. فاصبر إن النبي جمع أنك لن يستبرنا أن يموننا إن وعد الله على لا يتمون فالعاقبة للمتقين فالعاقبة لك lagar mo gosire nan ken nan naja dango an ken nan sabarana an nan nyamunya na tan inna wa'da allahi haq alla la yidu tongunya alla ru la yidu be utandanga tongunya ni de lagar mo gosire nyana mbanya danga wala yastakhifannaka alladhina la yuqinuna yamunna makatiwa an kanundini yam baka bakana yam fitnana yam jarabini yamu kube la yuqinuna bi dinika wala yuqinuna bi risalatika wan nubuwatika كلنا ما قتي الله كنا يام بقى ينكنون كوني خوارج كان كيف دمرين كتا علي بن أبي طالب يعني علي بن أبي طالب كنا الفجرين شالين فناداه رجل من الخوارج يعني قال أبي يحيى قال صلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه صلاة الفجر فناداه رجل من الخوارج لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. كن يالي وسلنا وفجرين سلنا علي بتوجو تقول لكن هنا جابي أما ورنا نتي سلنا هنا ده أجعل فافتنا نيا على فجارنا ولا يستخفنك الذين لا يوقنون أرينا اللي علي جابنا لا فتنة علي بتوجو سلنا هنا علي دجابي علي دمنا كونه دعاتي فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون أريد جابك يا رسول الله أكون تنادي سلام donc imma kam fitna gan jarabi so be ngam to ngoni tandine ke ina jarabi ay gam fitna na imma kam fitna gan jarabi so ko be ngam to ngoni tam fara hundo angan ni ma hundo andina na suran kare ha suratul luqman hela fayro no
كوافين شورا نهي خدي لقمان خباره سورة لقمان مكية وآياتها 34 نزلت بعد الصفات. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله أعلم. الله نتوانا تكشورا نيمي غافسرنا نتو تكشورا نيمي كندو من الحروف المقطعة. أنا كل حرف كتنتو بي إذا تنبيل دو شورو كبي نخونا قرآن نخونا يعني تنجي كنمان كي شورا باني. نعم. أحد نيميا ثنائية نيميا ثلاثية نيميا رباعية نيميا خماسية نيميا يعني أحد نون والقلم أدو قاف والقرآن المجيد أدو صاد والقرآن ذي ذكري ون أحد نيميا ثنائية نيميا في اللو ومي ها ميم طا ها يا سين يعني كوني ثنائية نيميا ثلاثية نيميا قومي كيف كندو ألف لام ميم ألف لام را يعني ثلاثية نيميا رباعية نيميا ألف لام ميم را ألف لام ميم صاد كنا رباعية خماسية يعني ها ميم عين سين قاف أدو كا ها يا عين صاد كنا خماسية نيميا يعني إن تمثيل السورة كبيرة من القرآن نقولنا. نعم. تلك آيات الكتاب الحكيم. تلك بمعنى هذه تلك وهذه بمعنى واحد تلك آيات الكتاب كتاب ما يمنع فايت كل ده أبن القرآن الكريم يعني الحكيم كتاب كبير كي فونا كتاب كبير آية محكمة يقومون تومني كوا يشوفون تو كي فوني يعني. نعم. هدى ورحمة للمحسنين. هدى ورحمة هدى ورحمة يعني بالفتح والضم هدى ورحمة هدى ورحمة للمحسنين كتابني كان دانا يا كتابني سنفونيا يا قول سنيانو دانا الله غنونا قول سنيانو. نعم. الله غنو كاندتي كتابيا. نعم. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. كوني غني المحسنين. من هم المحسنين؟ الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. كوبني غفر لنجلون كارجي سيجلي نكينيا كاتينا iga jakka mbagani na kini jakka ni hakke yemunga kesu kam magadi dankana kunte yemunya ni atikla harafuru ndi kai kadi kalle pale fulu ndi kadi dankana kunte ngayi yani salli ado jakka Allah ji suri me qur'ani no tan cegedo dingiro filli tan cegedo dingiro filli na salelo jakka la ni suri me qur'ani ko funulle munya ni o salelo jakka ni funulle munya أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة الشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله يعني فلم ينقوا أتيوا الله وأتيوا الرسول كنا فلم ينقوا كل إذا من فلم ينقوا nanti jakka atani teni sikoya ya yani zakatu nafsi wa zakatu mali وزكاة البدن يعني زكاة الجسد زكاة المال كان معروف كان في يعني ما كان فيه أما زكاة النفس كان التوحيد أما زكاة البدن كان الصيام يعني شو من أنا مفتن شنو دنيا أنا مفتن خجنا نجيب خني بقي نانشن ننتو شو قصو ننتلا شو ما نكو شو شن ننتو شو قصو ننتلا إلى نخرج فرحة يعني شو من أنا سرني كنون دنيا سرنا قبل كده شيء شو من خاصو شو أنت كنتي أنا بداو
bawo kaso ke bito kaso su bito siki aga mesine mu man chumenya ya aga mesine mu man chumen brazenya ya Allah ganno sonondi na alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun tagi kunga dan kana kunte yemu nyane tilara furundi nanti ori ni kala o wundi ni dan kana kunte nyante haulai humul muhsinin na أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون نعم أولئك أنكم أنكم تشردون كون ورد على هدى من ربهم كواني كان بيتلين كماو أنكم أنكم تشردون كون ورد يعني هم المفلحون كواني تقدر كتانونا نعم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين ومن الناس ومن يما يقول من الناس شرو ومن الناس من يما يقول شرونا يشتري لا ولا حديث هذا يمكن لنا مثلا فولا كنا كيان كلو كاتي إدوا سيران تكسيني كي آية يمكن لنا مثلا فو تلفزيون يكوو يعني بمعنى رجوني كوو كوشوني لا ولا حديثنا باو تلي رجو منافق نيانيا إنني قرآن كمان أنا شيء كده شغله لا ولا حديث ما كنا في يمكن لنا مثلا فو mana na shugana ya harun kobo kini gani tukajugu kwa golene kema na shugana ya harun kobo iga shuguna ndanga yani na shugun kacheti ni kobo angirono yani rejonga angirono video ninga omina keshu ki ay kene serege ya fankana de alla gano o tangata alla gano lo berincho nga ki ay no serege da ragana de omina nas man yashtari lahu wal hadith ومن الناس من يشتري لحظ الحديث يما يجي شرونا هذا يمكن لنا مثلا فلا نقوم كتدوا يمكن لنا مثلا فو ليدل عن سبيل الله كودو إذا شرو لغا نشان كندي بكال لكي لتلوان تنا ليدل كني تعجيا نهيكوا أو خلق قال ليدل كني لازم شان كندي كان باليميا هيدل كي أي مثلا قاين أنا يشرو كاسن كن دو باتم التعدية واللازم ليدل عن سبيل الله كل لا شرو كان كن بكال لكي لتلوان تنا بأي علم تواقشان تخانت مخاو ويتخذها الله كي لتلوان تكي الله أين قالتي وكنيا أنا إيه تجيني لغنينا هجوان سانغ فويا تولينت فويا شوي فونيا أولئك أنكم مخاو تبردين كون ورد لهم عذاب yang kata ini danga muhinun yang kata kita jasa danang kane rokon din danang kane anggal jan na bayi mengan tel no buru koi angel to amme ni pali sudan pri angel ya se buru awana kenya ni kupi danga kala mangota nadrib bunul nadrib ayeke asabu ni nadrib bunul harisia a kenya ni nyana ada tele di mana sham ana ado farish ana daga journal ni ko ba dinari أدي خرنا مكة كودنا أنا تي محمد يأتيكم خبر السماء وأنا آتيكم خبر فارس وروم فارس وروم أني تلقوا يا واتنا كمرسال يعني كوا أنا كمرسال كنا شلوني بالمدينة أدينالي أدي خرنا ننتي محمد يأتيكم خبر السماء أنا آتيكم خبر فارس وروم نعم الله تي ومن الناس من يشتري لهو الحديث يمكن لنا مثلا بنا أكتر كونيا كبادي غارني كتر مكان كوا لا غارون كوا الكلام كوا تنا ولا هو عذاب مهين يعني كتير من الجاسة نعم
أو سرها كين غنا نضرب النار سأخبرنا سرها كين غنا سبب النزول النايق العبرة بأموم اللفظ لا بخصوص السبب كي أي كم ديننا كي نشر جدار كنا وقد بنا تبلينتي كنيا نيو على نيلا نمرجون كبو أنا مرجون كبو أنت نبيتين نقوم دنايتا ما نأتينك هاجنتي نجانا كومبودون كنتا هارين تقوم بانجر دنا يعني شرونga يكون كومبودون كنتا يتقول يميا يفين تلي هر شيء يكون كيف أنت فو نفعني أنت فو تورونيا إن دنايتا ما أنا نأكل شرام بوشولي ما كنا هذا كنت كبارنا شراكنا شراي يكون هاجد فوفو إن الدنيا يكون دنيا تا إنت مولا شراي مني تو يملو أنا يتوانا كورو نيان في وقرا من دني ده إنت مولا شراي تو نعم توانا نكون دنيا توانا نكون بدون كنياو توانا شلا دون كسيو توانا نكون بدون كنيا توانا في شلا دون كه نعم الله قلنا حق الشريكين ومن الناس من يشتري ولا آية كمالي نعم وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنين وقرا فبشره بعذاب أليم وإذا تتلى عليه آياتنا يعني أننا أؤين قرأ كافرني كما يعني نضرب الهرج كما العبرة بأموم اللفظ لا بخصوص السبب نضرب الهرج باني فدي كافرين شو مشركين شو يعني منافقين شو بدن بنكين شو أننا قرآن أين قرأ كما ولا أي فلكوي مستكبرا فلكوي أنا يا حال كونه مستكبرا فلكوي أنا يا كان لم يسمعها أنت ما مدمو أين كموت في ترونا بدا يعني أخا أيتو أنا بقول أيمو كويتو أخذني يعني أيوريتو خاننا أين كرانو كمان مقابلا كأن في وجنيه كياندي في أذنيه وقرن أنت نقول لونغونيا أترم بتوكوفي نقول لونغونيا غادي فبشروا أنك سربوري أن خباري بعذاب ننتي أن خاتنا كاني أليم المومن نغادي أم فبشروا أولني ننمشي وسيا في شيء يعني ننمشي وسيا خفيفة نان خباري كخبار برينا ياو فبشروا أن خباري ننتي أن خاتنا كاني مومن نغادي نتينا خاتيا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم إن الذين يمودنيا آمنوا إذا تقولك الله لن تقولك الله كتابنا القرآن الكريم لن تقولك الله فارنا محمد صلى الله عليه وسلم وعملوا الصالحات إذا قل شرون دبرني من الفرائض والنوافل والخيرات عندكم عن كل شيء يقول ورد لهم جنات النعيم لمن الجنة كان يدعى يتنعمون فيها بأنواع الملاذ والمسار من المآكل والمشارب والملابس والمساكن والمراكب والنساء والنظرة والسماء الذي لم يخطر ببال أحد وهم في ذلك مقيمون دائما لا يجؤون ولا يبغون عنها حولا جنات النعيم يقول يمن الجنة كان نخونا فولين نونيجو الملاذ فولين اللجة الملاذ فولين كوا اللجة من الملاذ والمسار سوي المسار سوي كوا سوي نونيجو لنا الجنة نخونا من المآكل جليجة فوني والمشارب أدو من فوني والملابس أدو يكي فوني والمساكن أدو تاكو نكو فورانتو والمراكب أدو ستفو فورانتو والنساء أدو يخرجيرو
والنظرة أدو نيما دو خوين دو نيما النظرة نيما خوين فرامبروي والسماء أدو يوفو كيترونا كم بدي دونا مسكيني كويدة يو مسكيني مكيترونا الذي لم يختار ببال أحد كل موي مدام توليني تجفو باني سوشون من نخونا وهم في ذلك يوكيني ما قرن نخونا كيشو كم نخدي مقيمون إدوما تنغاني انتكالا انتوتيني انتبكا انتكالا انتوتيني دائما لا يزعنون انتجرين بكا الجنة نخونا ولا يبغون أنها حوالا انتمور الله مغنى تانا يلا ديكتن نخو تنادو يرغان تبال شرعي مور الله مغنى يلا ديكتن نخو تنادو الجنة غان تبال لا يبغون أنها حوالا نانشاغلي نانجلا دي بكانو انتكمور الله مغنى الله غانا كينا أودو مؤمنين لمنشودا كما الحمد لله خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خالدين دومانونيا فيها الجنة نغونا إدومنيا ينتبكو دومانونيا نيا الجنة نغونا وعد الله الله لا يدنا فايكده وعده حقا الله كان خلايدو كونيا نكوي وعد الله ووعده حقا مصدر يعني وعد الله مصدر يعني وعد الله ووعده حقا الله لا يدنا فايكونو دي الله كان خلايدو كونيا ني انت جيل انت مانكني وهو الله العزيز الله ني ندانا الحكيم الله ني فينتوانا الله ني كيتانا فنت الله كانينا فنت مقلا نعم خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم خلق السماوات الله ذكم فتوكنير تكا بغير عمد ترونها أفتكو غندما غاوري خياخنا يو غندما تاوري سكتي خياخنا نينا خناوري يعني عبد الله بن عباس يعني يكون في أدو إكرمتا أدو مجاهد هم تكوني القرآن مفسرين لنا نقولنا كوني القرآن توانا نقولنا يا يكون لها أيماد لا ترونها تقولوا من نورك تخافوني عشان تقولوا من كده يعني كوخاتي يعني قولوا من توري الحسن أدو قطادة يكون ليس لا عمد مرئية وغير مرئية تقول من توري يغورني أدو أبن تورني تنتوري الله أعلم إلا أدو قلنا ما غوري وقوفني أهلتك وقونا تقول من توري ما كان نعم الله لكم برين ارتقى بغير عمد ترونها أدو فتي قلنا ما غوري قياخي قاي ما كان نعم وألقى في الأرض رواسيا adinyen karaga na khattaga na khabboyi kuma ga kamun ta gonno maga tawre mo godede adinyen karaga na khattaga na khabboyi ha bi mana na gidulo anu ko na gidun cedi so at doni yake no nga yani iga rawasi ya ganni ke sabaki ni batte na gante yonke ni aga tello ko mo o so ni nga kan tello ko ye angana follo jinka ma jike ni yana ko aga tello ko ni kenno ko so ni nga kan ni ko anta tello dinya kan tello ko nu khana jinka kamma ha ne gidi ko anda sabati ndi batte na nya ponti na tonto ganti yonke ni nantanya kan gidi su kam mo ami ani nyimo ke kamarangire fa kai kamarangire ke bangana bu wanya kana amu gidi kan ga kam ane bulu jega ni ke wure ke de ga woya hanga ami ani nyimo kudo ni yake na ka sabati ni anta mira bikum ana washe anta bitariba bikum taditarib al-ittirab شغلي يمكن أنا واشي يمكن توا يعني أبث فيها من كل دابة الله ري وجرى تغندي أبث أشانكندي
yin no nga min kulli dabatin daban no nin shushushwa minhu man yashiru ila aljanna fa huwa alkarim wa minhu man yashiru ila an-nari fa huwa al-la'im yani الكريم واللئيم يغني يي كن دغت نكون الجنه الله غن نكو فكن جما سيري كن كما نياني الله كومو درونغا ولا كومو سيرونغا يغني لا غن نكون جاننا بي مينيا كن نياني سير ما يا كانتونغا الله تونيا سير ما يا كانتال خيام كو تان الله غام يا سير دنيا يا خيام كو تانغو نا نانشان كنا قدي نعم وانجلنا وين كانديقا من السماء بككمنا ماء جي وأنزلنا ماء وده جينيان قندي من السماء بككمنا فأنبتنا أفنتندي فيها نكنغنا من كل زوج نوني ديشوا كريم أجيام برامبرنغني أفرامبرنغني أسرنغني نفنتي فوني كدن فوديني ينكما كريم حسن المنجر يفاين جم برامبري إجيام برامبري بهيجي هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. أيوة الله دي تليفونين كومادا ناودو كم كيلو نيا ادي تليفونين كومادا أتي هذا خلق الله هذا خلق الله ما كنا الله تليفوني أفاي كوده كفلمان تي أكيد جيمان دانا تلا غني كتكنا ده ما كنا أفاي الله غير مثال سبق أما كوبي فوقا أمين يا فوقا خديم أيوة فأروني ماذا خلق من دونه ماذا خلق الذين من دونه كوبني خدي كفلايا منوني كوبني خدي يبتكسنا لنا فأروني ماذا خلق الذين من دونه خكوين دينو من خاني كوبني الله تنانغني أقول فنجتها خدي كوين با فأروني خدي كوين كذا كوبني بتكسنا الله إخذ التليفوني بيني ترى خدي كوين الله كن تليفوني باي كمو ويا خلنا يجينا ويا كم ما كذا bon كذا كوبني بتكسنا الله إخذ فنجتها ترى خدي كوين بل الظالمون في ضلال مبين كافرني مشركيني إذا سانكون تاو نيانو غنا إسانكون تاو في بانغانتي يعني كورو يجري في الليل كفلا يكاسا وتلايا سانكون تونيا إسانكون تاو نبانغانتي كني أمون كذا نعم